مرحبا، كيفكن؟ إن شاء الله كل شي تمام. أنا مها، وهيدي الشانل لكل الأشخاص يلي عم يتعلموا عربي وبحبوا يسمعوا شي بالعربي باللهجة اللبنانية. اليوم رح نحكي عن موضوع كتير حلو، هو عيد الميلاد بلبنان. عيد الميلاد يعني نحن بلبنان شو منعمل عادة بعيد الميلاد؟ كيف منحتفل؟ شو منعمل؟ لوين منروح؟ اوكي، كمان رح نحكي عن نحن عادة شو منقول للشخص يلي عيد ميلاده، شو منقله، شو منقول، كيف منعيد هيدا الشخص يلي عيد ميلاده. اوكي، شو كمان رح خبركن انه في كتير فرق، او في فرق بين لبنان واوروبا، او بين لبنان وبلاد تانية غير لبنان. اوكي، في فرق، يعني نحنا في اشياء هون ما بنعملها بس باوروبا بيعملوها. واخر شي رح خبركن عني انا، عادة انا شو بعمل بعيد ميلادي، او بعيد ميلاد جوزي، او بعيد ميلاد ابني. فيلا، جاهزين؟ خلينا نبلش. اول شي رح نحكي عن كيف منحتفل نحن عادة بأعياد الميلاد. وأول شي رح خبركن عن الولاد الصغار، الولاد الصبيان والبنات. وبعدين رح نحكي عن الكبار يعني الشباب والصبايا، أو الرجال والنسوان. فشو بنعمل نحن عادة بعيد ميلاد الولاد الصغار؟ هلأ صراحة بلبنان في ترند جديد. شو ترند يعني؟ في شي دارج بلبنان. شو يعني شي دارج؟ يعني كل الناس عم تعمل هيدا الشي. هلأ مش بالضرورة هيدا الشي يكون صح أو مزبوط أو حلو، بس كل الناس عم تعمل هيدا الشي يلي هو بيعملوا. هلأ اللبنانية عم يعملوا عيد ميلاد ولادن، عم بيعملوا عيد ميلاد الولاد بمحل ألعاب. محل ألعاب يعني محل في كتير ألعاب للولاد وفي كل شي. فهن بيشتروا جاتو، بيشتروا أكل، بيشتروا عصير، وأكيد بيحكوا مع صاحب المحل وبيقولوله بدنا نعمل عيد ميلاد بهيدا اليوم للولد. فبيعملوا بالمحل زينة كتير حلوة. شو زينة؟ يعني بالونات وكتير اشياء، يعني اكتر شي بالونات يعني. واكيد كمان بحفلة عيد الميلاد بيكون في موسيقى والعاب للولاد، والولاد بيغنوا وبيرقصوا على الموسيقى، بيلعبوا بالألعاب. ف يعني كتير حلو، كتير حلو. بس يعني عادة هيدا العيد ميلاد بيكون كتير كبير، لأنه الأهل عادة بيعزموا يعني بيخبروا أصحابن. أكتر شي بخبروا أصحابن يلي عندن ولاد، وبيقولولن لازم تجوا على عيد الميلاد، ولازم يجوا الولاد يلعبوا مع بعض. فالأهل بيعزموا، هيدي يعني بيعزموا، بيقولوا لأصحابهم إنه يجوا على العيد ميلاد. وكمان إذا الولد كان بالمدرسة، يعني إذا الولد عمره فوق 3 سنين، يعني عادة بيكون بالمدرسة، فلازم الأهل، أو عادة الأهل بيعزموا كل الولاد يلي مع ابنن بالصف، يلي بيدرسوا مع ابنن
بالصف بالمدرسة كمان بيقولولن إنه في عيد ميلاد، في حفلة ولازم تيجوا على العيد ميلاد، أوكي بيعزموهن، فيعني بيعزموا عدد كتير كبير. كل الولاد يلّي بالصف يعني يمكن شي 20 ولد، كمان ممكن ولاد أصحابٌ، يعني ممكن minimum شي 30 ولد ما بعرف، ففي 30 ولد بالحفلة، كمان في أهل الولاد، يعني أمٌّن أو بيٌّن أو أمٌّن وبيٌّن، هلأ عادةً أكتر شي الأم يعني، الأم يلّي بتروح مع الولد على الحفلة عادةً، أوكي؟ فكتير عدد كتير كبير. فكمان يعني أنا هيدي السنة أو من شي شهر رِحت على عيد ميلاد رفيقه لابني، وكان عيد ميلاد كتير كبير، كمان كان في شي 30 ولد والأهل مع الأهل، ويعني كان في كتير أكل وبرجر ومعجنات صغيرة وبيتزا وسلطة وشو كمان عصير ومي أكيد وجاتو كتير كبير. ف ومش بس هيك يعني آخر شي لما خلص العيد ميلاد ونحنا كان بدنا نفل، قبل ما نفل يعني قبل ما نروح على البيت كمان أخدنا معنا هدية من الولد، يعني الولد يلّي هو عيد ميلاده أكيد نحن اشترينا هدية كمان، اشترينا هدية وأخدنا معنا هدية للولد، ف بس كمان يعني فلّينا مع هدية، كمان أخدنا هدية من الولد، فأنا حسّيت إنه هيدا الشي غريب شوي، إنه هو عيد ميلاده لازم هو ياخد الهدايا مش هو يجيب هدايا للولاد. فهيدا ترند جديدة يعني ترند جديدة إنه بيشتروا كتير هدايا يعني 30 هدية يمكن ف وبيحطوا الهدايا على الستاند وهدايا للبنات وهدايا للصبيان يعني مش نفس الشي، هدايا للبنات يمكن ما بعرف باربي أو ميك اب أو هيك شي، وهدايا للصبيان يمكن سيارات أو معجون أو ما بعرف هيك شي فما بعرف شو هيدا الترند الجديدة بس في كتير لبنانية هلأ هيك عم يعملوا أوكي على عيد ميلاد ابنن، وهيدا الشي أكيد يعني كتير غالي، فيمكن رفيقتي يلّي كان عيد ميلاد ابنها يمكن دفعت شي $600 $500 $600 ما بعرف قد إيه بس مش أقل من هيك يعني، مش أقل من هيك، فكتير بس إنه حلوة الحفلة مش غلط إذا حدا معه كتير مصاري وبيحب يعمل هيدا الشي مش غلط. هلأ أكيد مش كل الناس بتعمل هيك لإنه غالي ولإنه في ناس ما بتحب العجقة، شو العجقة؟ يعني ما بتحب إنه يكون في كتير ناس بالحفلة، ما بتحب إنه يكون في عجقة كتير بالحفلة، أكيد لإنه الأم ما رح تكون كتير مرتاحة بهيدا الوقت بالحفلة، هي رح تكون كتير مشغولة مع كل الناس، حتى الولد على فكرة، حتى الولد يلّي هو عيد ميلاده بهيدا النهار كمان هو يمكن يكون مش كتير مبسوط، وهيك صار بهيدي الحفلة يلّي أنا رحت عليها من شي شهر، ابن رفيقتي هو يلّي هو كان عيد ميلاده هو ما كان كتير مبسوط كل الوقت، يمكن هو حس إنه في كتير ناس، وحس إنه في كتير ناس بدها تحكي معه، وفي كتير ناس كل الوقت عم بدّن يتصوروا معه، بدّن ياخدوا صورة معه بالكاميرا، فهو يمكن حس إنه هو مش كتير مرتاح، لإنه كان صغير يعني عمره 4 سنين، صغير، ففي ناس ما بتحب هيدا الشي،
هلأ اللي ما بيحب هيدا الشي بيعمل عيد ميلاد بالبيت، عيد ميلاد كتير بسيط بالبيت، وهون حسب إذا هو بيته كبير بيعمل عيد ميلاد كبير إذا بده، يعني عنده محل بالبيت وبيقدر يعزم، بيقدر يعزم كتير ناس، بيقدر يعزم كتير أشخاص على البيت، ما في مشكلة، فأكيد بيعزم الأهل والأصحاب والعيلة. أوكي، و... وهيك. هلأ عيد ميلاد الكبار، يعني هلأ رح أخبركن عن عيد ميلاد الشباب والصبايا. أوكي، الشباب والصبايا يعني يلي عمرن ما بعرف 13 14 15 العشرينات. أوكي، 20 21 22 ما بعرف لكل العشرينات يمكن أو أكتر كمان للثلاثينات. آمم، هن عادةً أكيد يعني ما بيعملوا حفلة متل الولاد الصغار إنه قليل، باعتقد قليل، بظن إنه قليل. أكتر شي الtrend أو أكتر شي الناس ممكن تدهر مع أصحابها، تدهر مع رفقاتها على الكافيه، وبياكلوا، بيتعشوا، يتغدوا، وعادةً الرفقة أو الأصحاب هن يلّي بيشتروا الجاتو، وممكن يعملوا مفاجأة للشخص يلّي هو عيد ميلاده، يعني لصاحب عيد الميلاد مفاجأة، يعني هو ما بيكون يمكن ما بيعرف إنه رح يجيبوا جاتو، فهيدي هي مفاجأة. أوكي، بيعملوا له مفاجأة إنه جاتو، وكمان بيكون في موسيقى بالكافيه، يعني بالكافيه بيحطوا غنية لعيد الميلاد مع الجاتو، فهيك عادةً نحن بنعمل هون. أوكي، وهلأ الرجال والنسوان يعني الأكبر من هيك يعني يمكن فوق 30 يمكن بتصير شوي يمكن شخصين، شخص مع صديقه أو شخص مع زوجه أو شخص مع حبيبه، ما بعرف يمكن هيك بتصير، يعني حسب كل شخص هو شو بحب، إذا بحب يعمل حفلة أو لأ. بس عادةً يعني بهيدا العمر يمكن في كتير ناس بتفضّل يعني بتحب أكتر إنه تعمل بالبيت، بالبيت مع العيلة أو مع الأصحاب، جاتو مع عشا أو جاتو مع غدا، يعني شي بسيط. هلأ نحن شو منقول بعيد الميلاد؟ شو منقول يعني عادةً إذا أنا رفيقتي إذا كان عيد ميلادها لرفيقتي، شو بقلّا؟ في عنّا كتير أشياء أو كتير جُمل أو كتير عبارات. أكيد نحن فينا نقول happy birthday بالإنجليزي، وفينا نقول كمان joyeux anniversaire بالفرنسي، وفينا نقول بالعربي. أكتر شي منقول عادةً عقبال ال100 عقبال ال100 عقبال ال100، يعني إن شاء الله أنتِ يصير عمرِك 100 سنة، يعني إن شاء الله تعيشي حياة طويلة وحلوة. أوكي، هلأ ما بعرف إذا 100 سنة يعني شي منيح، هيدا العمر كتير صعب، بس نحن بنقول عقبال ال100. كمان فينا نقول شي تاني، كل سنة وأنتِ بخير، إذا عم نحكي مع بنت أو مع صبية أو مع مرا، كل سنة وأنت بخير أو كل سنة وأنت بخير، كل سنة وأنتو بخير إذا عم نحكي مع أكتر من شخص، بس عادةً شخص واحد يعني. أوكي، وكمان فينا نقول ينعاد عليكِ، يعني إن شاء الله آمم كل سنة تنعاد عليكِ بالخير، بالصحة. أوكي، شو كمان منقول العمر كلّه، يعني ما بعرف صراحة شو يعني العمر كلّه، بس يعني بظن العمر يعني إن شاء الله العمر كلّه، يعني إن شاء الله كل العمر أو إن شاء الله كل حياتِك أنتِ تكوني مبسوطة، مرتاحة، وبخير. أوكي، هلأ قليل ما منقول عيد ميلاد سعيد،
لأنه عيد ميلاد سعيد كتير فُصحى. نحن عادةً باللهجة الشامية أو بلبنان ما منقول عيد ميلاد سعيد، أوكي؟ وأكيد منغنّي، يعني منغنّي لهيدا الشخص، منغنّي له إذا في حفلة عادةً أو إذا في جاتو منغنّي له ب3 لغات، منغنّي له بالعربي سَنة حلوة يا جميل، ونغنّي له كمان بالإنجليزي happy birthday to you، ونغنّي له بالفرنسي joyeux anniversaire أوكي نغنّي 3 لغات. أوكي، هلّأ بلبنان أنا باعرف إنه بكل بلد الناس بتحتفل بهيدي المناسبة بطريقة مختلفة بطريقة غير، يعني مش نفس الشي. فبلبنان نحن منعمل اشيا يمكن بأوروبا ما بيعملوها، وبالعكس بالعكس كمان بأوروبا يمكن بيعملوا اشيا نحن ما منعملها. وأنا صراحة عرفت هيدا الشي متل العادة من تلاميذي، لأنه تلاميذي كلّن من برّا وعايشين برّات لبنان، وهن أجانب عادةً أغلبٌ أجانب أوكي. فعندي تلميذة من فرنسا وهي قالت لي، هي معلمة بتعلم ولاد صغار، قالت لي إنه عادةً آمم إذا حدا بده يعمل عيد ميلاد حدا من ولاده، يعني عيد ميلاد ولد صغير، فهن بيعملوا حفلة صغيرة بالبيت ببيتُن. بس شو الفكرة؟ الفكرة إنه بييجوا الولاد على عيد ميلاد بدون أهلُن، يعني بدون أمُّن وبيُّن، بييجوا على عيد الميلاد لحالُن، يعني الأهل بيوصلوا الولاد عالبيت، بيوصلوا الولاد عالحفلة وبيفلّوا بيروحوا، ولمّا يخلص عيد الميلاد بيرجعوا لياخدوا ولادُن، بيرجعوا ليجيبوا ولادُن من الحفلة، أوكي؟ يعني هيدا كتير غريب إذا ولاد صغار يعني عمرُن 3 سنين أو 4 سنين بلبنان، ما بعرف حدا أنا ممكن يعمل هيدا الشي، ما بعرف بالنسبة لإلنا هون غريب شوي بهيدا العمر يعني. ممكن إذا أكبر مش مشكلة، بس 3 سنين أو 4 سنين يعني يروحوا على حفلة عيد الميلاد بدون أهلٌ، ما بعرف غريب شوي. عشان هيك هون يعني نحن بنعزم الولاد مع الأهل، بنقول للولاد مع أهلٌ ييجوا على الحفلة. كرمال هيك بنعمل يمكن هلّأ عم نعمل حفلة كبيرة بمطعم أو مش بمطعم بمحل ألعاب أو بكافيه أو بهيك شي، أوكي، لإنه في ناس يعني في عدد كبير 20 30 شخص، عدد مش قليل. كمان في شغلة تانية في عندي تلميذة تانية خبّرتني إياها، تلميذة تانية بدبي قالت لي إنه بدبي ممكن صاحب عيد الميلاد، يعني الشخص يلّي هو عيد ميلاده يعمل ليستة ويكتب بالليستة هو شو بده هدايا، يعني بيكتب بالليستة أنا بدي فستان، أنا بدي تليفون، أنا بدي جزدان، ما بعرف أنا بدي صباط، أي شي، وبيكتب قياس الصباط يعني نمرة الصباط 37 38 أو قياس الفستان يعني small medium أو large. ف يعني نحن بلبنان صراحة كمان ما في هيدا الشي، ما بنعمل هيدا الشي عادةً. ممكن بين الأهل بين الأهل يعني أنا ممكن أقول لأختي أو ممكن أقول لجوزي أو ممكن أقول لبيي إنه أنا بدي هدية على عيد ميلادي بدي هيدا الشي. بس ما باعمل ليستة لكل الناس أو لكل أصحابي، ما بعرف عادةً يعني هلأ ما بنعمل هيدا الشي. ما بعرف إذا بعد 10 سنين أو بعد 20 سنة
رح نبلش نعمله متل برّا، ممكن، يعني كل شي ممكن. فهون نحن منشتري كادو شو ما بدنا، يعني نحن منشتري كادو حتى لو منعرف إنه هيدا الشخص يلّي هو عيد ميلاده صاحب عيد الميلاد مش بحاجة لهالكادو، مش بحاجة، يعني هو ما بدّه هيدي الكادو أو يمكن عنده متل هيدي الكادو هو ما بدّه إياها، بس نحن منشتري كادو ومتل ما نحن بدنا يمكن، متل ما نحن منشوف إنه مناسب، يعني مناسب إنه شو الكادو المناسب يعني، شو الكادو المنيح عادةً بعيد الميلاد، إنه ممكن اشتري شي صغير يعني جزدان، برفان، هيك شي يعني عادةً ما بعرف شو كمان، تياب. هيك شي، أوكي، فميك اب ما بعرف حسب، فنحن منشتري هيك شي صغير يعني مش شي كتير غالي، وأكيد للولاد الصغار منشتري لعبة يعني بازل، سيارة، باربي، يعني شي متل هول. هلأ أنا بالنسبة لإلي صراحة ولا مرة عملت عيد ميلاد لإبني بمحل ألعاب آآ يعني كبير، أوكي، لإنه ابني هلأ هو أول سنة بالمدرسة، وهلأ عنده كتير رفقة، يعني عنده كتير رفقة بيحبّن، بيلعب معُن، في عنده رفقة من الصف يعني من المدرسة، وفي عنده رفقة من برّات الصف أو من برّات المدرسة، من العيلة، في عنده رفقة كمان من رفقاتي أنا، يعني رفقاته هن ولاد رفقاتي. ولاد أصحابي صاروا رفقاته، يعني لمّا أنا أروح بدي أشوف أصحابي آآ دايمًا ابني بيكون معي، بيروح معي وبيشوف ولادُن، بيشوف ولاد أصحابي وبيلعب معُن، وهيك، هيك عادةً يعني بيصير. فهلأ هو عنده كتير رفقة، إذا بدي أعمل عيد ميلاد كبير ما بعرف إذا رح أعمل هيدا الشي هيدي السنة، ما بعرف، مش أكيدة إنه أعمل هيك. آمم، أنا باحب أو بافضّل إنه أعمل حفلة صغيرة، كتير صغيرة، يعني السنة الماضية أنا عملت عيد ميلاد لإبني، وكان كنت أنا وابني وجوزي، هيدا هو كان عيد الميلاد، كتير صغير يعني إحنا كنّا 3 بس عن جد نحن انبسطنا كتير، يعني أكيد اشتريت أنا جاتو، اشترينا هدية لإبني، اشترينا له بيسيكليت. وكان كتير مبسوط وأكلنا جاتو وتصوّرنا وجبنا بالونات كل شي، بس كنّا نحن 3 فكنّا كتير مرتاحين وما كان في عجقة، ما كان في ناس وما كان في stress. هلأ في ناس أكيد ما بتحب هيك، بس أنا باحب هيك، ما بعرف هيدي السنة إذا رح أعمل نفس الشي أو لأ. أوكي، وبالنسبة لإلي أنا يعني أنا عيد ميلادي عادةً دايمًا كل سنة أنا جوزي بيعمل لي مفاجأة، ومفاجأة يعني بتكون صغيرة، يعني أنا ممكن فجأة أنا ما باكون عارفة، فجأة بييجي لعند أصحابي مع جاتو، فهو بيكون يعني هو بيحكي مع أصحابي وهن مع بعض بيعملوا لي مفاجأة، وكل سنة أنا باتفاجأ يعني ما باكون عارفة وما باكون يعني ما باحس بشي، ما باحس إنه في حدا رح ييجي أو ما باحس، يعني المفاجأة بتكون منيحة أو ضابطة، بتزبط يعني بتزبط. وأنا كمان باعمل نفس الشي مع جوزي، وكمان يعني بنعمل هيك، بجيب أنا جاتو وممكن بالبيت بحكي مع أصحابه بيجوا على البيت، أو ممكن بكافيه بنجيب جاتو وننهر نتغدى بنتعشى حسب. أوكي، هيك عادة يعني نحن بنعمل أنا بعايلتي، عادة هيك بعمل.
والجاتو بلبنان صراحة يعني مش كتير رخيص، وخاصة إذا أنا بدي أعمل شكل. شكل يعني شو شكل؟ يعني أنا إذا بدي أعمل جاتو على شكل ما بعرف مكتب. أنا إذا جوزي بيشتغل بمكتب بعمل جاتو على شكل مكتب أو هيك شي، يعني كتير غالي. هيدي العجينة كتير غالية. إذا بدي أشتري جاتو عادي يعني بدون شي، جاتو عادي واكتب عليه هابي بيرثداي إكس، ف مش غالي يعني. ممكن إذا جاتو صغير ل10 أشخاص ممكن يكون حقه شي $15 هيك شي. أوكي. إيه هيدا كان كل شي لليوم. إن شاء الله تكونوا حبيتوا الموضوع. خبرونا أنتوا كيف عادة بتحتفلوا بعيد ميلادكم، شو بتعملوا عادة بهيدا النهار. و... وأكيد اكتبولي كل شي أنتوا حابين تسألوا عنه. وبدي أقول ميرسي قبل ما أروح لكل الأشخاص يلي عم يدعموني على باتريون. أنتوا كمان فيكن تدعموني إذا بتحبوا، وإذا بتحبوا تاخدوا النص يعني الكلمات تبع هيدا البودكاست وتبع كل الفيديوز بالعربي وبالإنجليزي. أوكي فيلا، إن شاء الله يكون نهاركن حلو، وبشوفكن ببودكاست جديد. مع السلامة.